أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم ما شاء الله كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. بسم الله الرحمن الرحيم. حياك الله ما شاء الله. الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. الله ما شاء الله حياك الله جزاكم الله خيرا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. بارك الله في صوتك وفي عمرك، اللهم زد وزد ما شاء الله.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. لله تكبير. ما شاء الله. لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا كلمات ربي لنفد البحر. الله. لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. الله. لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. جميل جميل ما شاء الله. أحسنت وأجملت. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. الله. يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. بارك الله في صوتك ما شاء الله. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
الله أكبر كبيرا ما شاء الله. سبحان الله. فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.